يم اخوك انا، يا بنت الديم اخوك انا، علي بالبخت شو تقولين؟ مثل ما حرم الله السبعة بالقرآن علي واجب تحرمين. يا بنت الرماد وشارب العباس، عفت منو خواتي والوقت مو زين. اخاف ابن السعودي يهينك ويرتاح، يصفى الوقت باكر وانت تعتبين. شلون ابن الافغاني يدخل على الدار؟ يا ولد الجنوب بهالوضع راضين؟ الخسل يوصل البابك وانت بنت شيوخ، نقضي عليك احنا وسالمة تردين. اللي يطيح على السواتر ما نبيه انقاع، تظل مرته وجهاله ولا الواسط حين. اللي يعوف امه وخواته ما يدور فلوس، ترى الخاطر الشيله وداعت اخت حسين. مثل ما ذبتيه الزينب العباس، عليك الغالي ذبه وغالي الظلين. ام توصين عليك راسك فدوى البنت الديم، ام توصين عليك. ممنوع منك.